الموركس دور سنة عن سنة عم تكبر وصار عمرها 14 سنة. موعد السنة عبر شاشة المستقبل مع أضخم وأكبر احتفال فني ثقافي. في مفاجآت كثير أكيد بالسهرة محضرينها. هيدي اللي بدنا نبرزه. نحن مش حكومة. ما هيك قصدي. قلت لها رح أكتب ضميري ومشي غير ضميري. من هون بعرف أي فنان يمكن عنده شوي القبول أكثر من غيره. بين الجمهور وبين اللجنة، ليه 60 ب 40؟ اللجنة عم بيطالبوا تكون تصويتهم بعد أكثر. بين عيون. شكرا، أنت قدمت عمل ناجح ونحن عم نقول لك ميرسي. ال social media والفنانين كلهم عم يتبارزوا على الأرض مع بال fans تبعولهم. الموركس دور جايزة مستوى. موركس دور 2014 The Countdown بالحلقة الأولى 3 8:30 المساء على المستقبل.